السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله قاع راكم لاباس، قاع راكم غاية، قاع راكم بخير. عندي مدة وزمان ما سقسيتش عليكم، إن شاء الله تكونوا بخير. كما عودتكم كل عام وين نروح للجيجل راني نوريكم الدار اللي كريتها. وانا هذه العام السادس وانا نروح للجيجل، لان بالنسبة لي الوجهة يعني المخيره في الجزائر بالنسبة لي انا هي جيجل. يعني انا سكنت في سيدي فرج 5 سنين، سكنت في تيكزيرت 4 سنين، كريت في الغرب بزاف، كريت في كل بلاصة، mais في بجاية كريت في كل بلاصة، mais تقريبا في كل بلاصة. بصح اللي تعجبني بزاف، الوجهة المفضلة عندي وعند ولادي وعند الزوج تاعي هي جيجل. نلقوا فيها راحتنا بالبزاف. وكما قلت لكم هذا العام السادس راني نروح لها، وكل عام راني نجيب لكم الدار اللي نكريها نوريها لكم. وهذا المرة ثاني جبت لكم هذا الدار اللي كريناها. هي ما شاء الله دار شابه بزاف، جديدة، فيها كل شيء، فيها صوالح كاع اللي تستحقوهم. في الطلات، في كل طلات تاعها طلع البحر، والبحر قريب ماشي بعيد كيما راكم تشوفوا. ما على باليش انا كي نصوره يبان بعيد، بصح هو في الصح كي تحلو الطاقة يكون قريب لكم بالبزاف. وهذا السكنة كما راكم تشوفوا فيها كل شيء، حاجة اللي تسحقوها nécessaire كاينه. والماء H24 يسيل، الماء سخون، الماء البارد، كاين chauffe-bain، كاين كلشي. والانسان اللي كريناه عليه ما شاء الله، معاملة ما شاء الله، يعني الاستقبال كل شيء نقول لكم ما شاء الله. ثاني جاية في بلاصة calme، جاية في مزغيطان، اللي يعرفوا جيجل في الدخلة تاع جيجل. بلاصة calme بزاف وشابه بزاف، يعني عجبتني انايا. اللي بغات تكري نخلي لها الرقم الهاتف تاعها والسعر تاع الكراء تاعها. حنا هو normalement يكريها 350 mille، 350 الف، بصح حنا كي قعدنا عندها 10 ايام رجعها لنا 300 mille، 300 الف. هذا هو السعر، يعني معقول بزاف. حنا عندنا في الغرب ما كانش هذا السعر، من 600 الف وطلع. وهما لا عندهم، يعني عندهم des appartements تلقوهم شابين و des prix يعني ملاح. هذه هي، نتمنى تكونوا كاع بخير، نتمنى تكونوا كاع فوتوا des vacances شابين، واللي مازال ما فوتوش ان شاء الله نتمنى لهم يفوتوا des vacances شابين. ونقول لكم الى اللقاء والى فيديو اخر باذن الله، وشكرا.